السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نكملو ليكزارسيس ديالنا اللي كنا بدينا، وصلنا لا كيسيون 6. دابا غنخدمو في لو بلان انكليني دابا لي هو بي دي. كنا خدمنا في لو بلان ا بي اوريزونتال افقي. دابا غنخدمو بواحد لو بلان اللي هو انكليني مستوى مائل بواحد الزاوية اللي هي الفا كتساوي 30 درجة. السوليد ديالنا وصل لهنايا بواحد السرعة، وبقى غادي غيطلع ليا فهاد التر وصلتها النقطة دي. شنو مطلوب مني في لا كيسيون 6؟ مطلوب مني كالكيلي لو طرافاي دو بوا دو لوتوبورتور اي لو طرافاي دو لاكسيون ار دو بلان او كو دو ديبلاسمون بي دي. يعني غنحسب لو طرافاي ديال لو بوان بي. لا فورس لو بوا بي كتكون ديما بيربونديكولير نحو الاسفل، كتكون عمودية، و ار كي دايره انا عندي بيربونديكولير مع لو بلان بي دي. علاش؟ حيت عندي لي فروتمون نيغليجابل في الديبلاسمون بي دي، ما عنديش لو فروتمون، دونك ار كتكون بيربونديكولير مع لو بلان بي دي. لا كيسيون 6 مطلوب منا نحسبو نكالكيليو لو طرافاي ديال لو بوان بي. نحسب لو بوان بي من بي تاع دي شنو تيساوي بصفة عامة. شنو كيساوي لو بوان؟ كيساوي بلوز او موان ام جي اش زائد ولا ناقص ام جي اش، بحيث ام هي لا ماس، هي الكتلة ديال ديك السوليد، و جي راها كونستانت كيعطيوها لنا 10 نيوتن بار كيلوغرام، و اش هي ارتفاع ما بين، هي المسافة ما بين بي و دي. الى رسمت انا مثلا واحد المستقيم هنا، رسمت واحد المستقيم فين واصل عندي فين كاينه دي، اش ديالي راه هي هاد المسافه، هاد الارتفاع هذا من بي تر دي. منين بدات عندي، منين بادي باغي نحسب لو طرافاي من بي تر دي، كندير من ديك المسافه منين باديه تر منين غتسالي من بي تر دي، هادي هي المسافه اش بلوس ولا موان على حساب الموفمون. الا كانت عندي موفمون غادا من الاسفل نحو الاعلى، راه كناخذ القيمه ديال موان. الا كانت عندي الموفمون حركه من الاسفل الى من الاعلى الى الاسفل، كتكون عندي بلوس. فهاد لوكا هادي عندنا من بي تا دي، غادا طالع السوليد طالع فهاد اوكور ديال فهاد ديبلاسمون، اذا غناخدو موان. اذا فهاد لوكا عندي لو طرافاي شنو غيساوي لي موان ام جي اش. ام عطاوها ليا هي 600 غرام، جي عندي 10 نيوتن بار كيلوغرام، اش ما عنديش، هاد المسافه ما عطاوهاش ليا في لي دوني. شنو عطاوني في لي دوني؟ عطاوني الفا راها كتساوي 30 دوغري، عطاوني بي دي راها كتساوي 2 متر. دونك اش ما عنديش، خصني نجبد اش باش بدلاله هادشي اللي عندي، بدلاله هاد المعطيات اللي عندي بي دي، هاد المستقيم، هاد المسافه هادي، وعندي الزاويه، هاد الزاويه الفا شحال كتساوي، مفهوم؟ يعني وكنلاحظ ان عندي هنا واحد تريونغل قائم الزاويه. فهاد النقطة هادي راه كاين مثلث قائم الزاوية، إذا غنخدم بالعلاقات المثلثية. غنخدم شنو كتمثل ليا الزاوية ألفا؟ هي واحد الضلع مقابل، إذا غنخدم بلو سينيس ألفا. شنو غيعطيني؟ كيعطيني مقابل الوتر اللي هو اش على بي دي. أنا لقيت اش ديالي بدلالة بي و بي دي و ألفا، تو سامبلومون غنخرج اش راه ما هي الا بي دي سينيس الفا. وغنمشي نعوض على اش في ليكسبرسيون ديالي ديال لو طرافاي. اش غيصبح عندي لو طرافاي دو بوان بي من بي تر دي كيساوي لي موان ام جي بي دي سينيس الفا. وغندير لابليكاسيون نيميريك. شنو غيعطيني هنا؟ تعطيني ناقص كتلة، عندي 600 غرام غنحولها لكيلوغرام، هي 10 أس ناقص 3. جي عطاوها ليا 10 نيوتن بار كيلوغرام، بي دي 2 متر نخليها بالمتر، سينيس الفا راهي سينيس ديال 30 دوغري. وغندير لابليكاسيون نيميريك، راه ديجا حسبتها، خرجت ليا 11.8 جول.
هذا لو ترافاي ديالاش ديال لو بوان بي من بي تر دي. نتوما قال لي عطاو نحسبوا لو ترافاي ديالاش ديال لا رياكسيون لاكسيون دو بلان ار من بي تر دي. الا شفتو معايا ار كي دايره مع المستقيم بي دي راها بيربونديكولار مع عمود دياليه كتشكل واحد الزاويه قائمه الزاويه. الكوسينوس ديال بي سو دو راه هو زيرو، دونك راه هذا كيساوي زيرو جول. لو ترافاي ديالها ما كيخدمش. علاش؟ حيت ار راها عمود ديال بي دي، الزاويه بيناتهم راها بي سو دو. الكوسينوس ديال بي سو دو الا درتي برودوي سكالير غادي تخرج لك راها زيرو. هذا فيما يخص لا كيسيون 6. لا كيسيون 7 شنو قال لنا؟ قالنا on appliquant le théorème de l'énergie cinétique au solide entre B et D. Calculer l'énergie cinétique en D et déduire la vitesse VD. قال لك نطبقوا théorème de l'énergie cinétique في الديبلاسمون ديال بي دي، وغادي نخرجوا l'énergie cinétique في النقطة D. théorème de l'énergie cinétique. Théorème de l'énergie cinétique. قبل ما ندير نابليكي تيرم ديال لينيرجي سينيتيك كندير لي بيلون ديال لي فورس، كنعرف لي فورس اللي عندي حيت غنحتاج لو طرافاي ديالهم. بيلون دي فورس في ديبلاسمون بطبيعة الحال من بي تر دي. عندي بي لو بوا ديال السوليد، وعندي ار لاكسيون ديال لو بلان. دونك الا بغيت نابليكي تيرم ديال لينيرجي سينيتيك دابا شنو كتقول لي؟ كتقول لي راه لا فارياسيون ديال لينيرجي سينيتيك اونتر بي تر دي راه كيساوي لينيرجي سينيتيك في النقطه الفينال اللي هي دي، اللي هي اللي كنقلب عليها، موان لينيرجي سينيتيك في النقطه بي. ها شنو كيتساوي؟ هادشي كيساوي المجموع ديال لي فورس من بي تر دي ديال لو طرافاي ديال لي فورس اللي مطبقين الجسم، لي فورس اللي كاينين في لو بلان اللي هما بي و ار اللي ديجا حسبنا لهم لو طرافاي ديالهم في كيسيون قبل بريسيدون. دونك غنابليكي لينيرجي سينيتيك. انا كنقلب على لينيرجي سينيتيك في النقطه دي، غنخليها هنا وغندي هاد موان غنديها الفاصل اخر، غتولي عندي لينيرجي سينيتيك في النقطه بي بلس لي طرافو ديال هاد لي فورس. لو طرافاي ديال من بي تر دي ديال لو بوان بي بلس لو طرافاي ديال لو ار من بي تر دي. هذا تيعطيني راه ديجا حسبناه عطاني زيرو، وهذا عندي القيمه ديالو حسبنا في لا كيسيون اللي فاتت اللي هي 10.8 جول بلس لو طرافاي راه ديجا حسبناه 11.8. درنا المجموع ديالهم تعطيني لينيرجي سينيتيك في النقطه دي راها كتساوي 22.6 جول. هنا غيقول لك في لا كيسيون اون دو دير لا فيتيس في دي، السرعه باش توصل للنقطه دي ساهله. عندي ترانسلاسيون غنطبق لينيرجي سينيتيك ديال القاعده ديال لينيرجي سينيتيك كتقول لي 1/2 ام في دي كاري، وخصني نخرج في دي. عندي هذه هي حسبناها لا ماس عندي، غنخرج بالرياضيات غنخرج في دي. هاد جوج غنضربها هنا غتولي عندي 2 لينيرجي سينيتيك في النقطه دي مضروبه مقسوم على ام، هذه هي في دي كاري. باش بغيت انا في دي غندخل لا غاسين في دي راه ما هي الا غاسين كاري ديالاش 2 لينيرجي سينيتيك في النقطه دي ديفيزي بار ام. ابليكاسيون نيميريك في دي كتساوي غاسين كاري ديال جوج مضروب 22.6 ديفيزي بار 610 على بيسونس موان 3 غتعطيني بالمتر بار سكوند اللي هي 8.67 متر بار سكوند. هذا فيما يخص هذا التمرين. حنا سالينا دابا ليكزارسيس، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.